له العلي الكبير، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما ندخرها ليوم عسير. أيها المسلمون، عن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه أحمد والترمذي وقال حديث حسن، وصححه جمع من أهل العلم. إنه حديث عظيم يتضمن وصية جليلة ذات جمل عظيمة وقواعد مهمة. قال ابن حجر الهيثمي: هذا حديث جامع لسائر أحكام الشريعة، وسماه بعضهم أم السنة. العمل به يكفل سعادة الدارين وفلاحهما. الأصل الأول من هذا الحديث تحقيق تقوى الله جل وعلا بلزوم الأوامر والطاعات، ومجانبة المعاصي والسيئات في الجهر والخلوات. إنها وصية تلزم العبد المؤمن أينما كان وحيثما حل أن يحفظ حدود الله جل وعلا، وأن يبتعد عن المآثم والمحارم، مستقيما على الصراط المستقيم، مراقبا لربه في كل شأن. قال جل وعلا: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، أي مراقب لجميع أحوالكم وأعمالكم. وقال جل وعلا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قال ابن عباس وسعيد بن جبير: هذه وصية الله لعباده في آخر آية نزلت من القرآن العظيم. ويقول صلى الله عليه وسلم موصيا بذلك: احفظ الله يحفظك. إن العمل بهذا الأصل يترتب عليه الفوز العظيم والأجر الكريم. ففي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم رجلا دعته امرأة ذات منصب وجمال، فقال: إني أخاف الله رب العالمين. الأصل الثاني إتباع السيئة بالحسنة. والحسنة اسم جامع لكل ما يقرب إلى الله جل وعلا. وأعظم الحسنات الدافعة للسيئات التوبة النصوح، والاستغفار الصادق، والإنابة الحقة. روى الإمام أحمد عن أبي ذر رضي الله عنه قال: يا رسول الله أوصني. قال: إذا عملت سيئة فأتبعها بحسنة تمحها. قال: قلت يا رسول الله أمن الحسنات لا إله إلا الله هي أفضل الحسنات؟ وهو حديث حسن عند أهل العلم كما ذكر ذلك ابن حجر. وفعل الخيرات يكفر الذنوب السيئة السالفات، ويمحو السيئات الماضيات. قال جل وعلا: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال جل وعلا: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهما إذا اجتنبت الكبائر. الأصل الثالث معاملة الخلق بالأخلاق الحسنة والأفعال الطيبة والمسالك الجميلة، وذلك بملاطفة الخلق وطلاقة الوجه لهم وبذل المعروف معهم وكف الأذى عنهم. والأصل فيه أن ترضى لغيرك ما ترضاه لنفسك من الأقوال الحسنة والأفعال الطيبة والمعاملة الكريمة، وتعاملهم حين